السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في القناه ديالي اللي هي قناه ديالكم. رمضان كريم وتقبل الله منا ومنكم ومن جميع المسلمين صالح الاعمال. المهم اخوتي، الفيديو ديال نهار اليوم فيديو مهم بزاف، فيديو كيهم جميع الناس اللي كيتابعوني في القناه وكيكتبوا لي على هاد الانغريسو مينيمو فيتال. واش نقدروا نستافدوا منه؟ امتى غادي نستافدوا منه؟ وجميع يعني بزاف التساؤلات اليوم، يعني انفورماسيون جديده، يعني هاد الخبر جديد صراحه ما كناش عارفينه من قبل. يعني شكون الناس اللي غادي يستافدوا وغادي يستافدوا بواحد الطريقه اللي ما غادي يديروا حتى شي حاجه. واضحين؟ بقاو معايا في الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا جميع الاجراءات. صراحه يعني راكم عارفين هاد المساعده هذه غادي يصادقوا عليها ان شاء الله نهار الاربعاء الجاي 27 دي مايو في كونسيخو دي مينيستروس. هادشي اللي عارفين، يعني في اخر كونسيخو دي مينيستروس اللي غادي يكون ان شاء الله في السيمانه الجايه، يعني في الاخر ديال شهر 5. مهم، والناس اللي غادي يستافدوا من هذه المساعده غيبداو ابتداء من شهر 6 كما قلنا. من 1/6 الناس غادي يبداو يتخلصوا هذه المساعده. ولكن الجديد في الامر هو يعني جميع الناس اللي كيتخلصوا هذه المساعده ديال اخوة كارغو اللي كيعطيها الضمان الاجتماعي. انا غنخلي لكم، انا درت على واحد لا فيديو ديال كيفاش تقدروا يعني تستافدوا منها. الناس انا عارفه كاينين الناس اللي كيستافدوا يا ديجا منها، ولكن كاينين الناس اللي ما كيستافدوش وما عارفينش هذه المساله هذه. وعلى داكشي درت انا عليها واحد لا فيديو كيفاش تقدروا يعني شكون الناس اللي يقدروا يستافدوا منها. المهم انا غنخلي لكم هذا لا فيديو في صندوق الوصف باش الناس اللي ما عارفينش علاش كنهضر يدخلوا ويشوفوا هاد المساعده ديال الضمان الاجتماعي ديال الاخوه كارغو شنو هي. المهم اخوتي، الناس دابا الناس اللي كيستافدوا من هاد المساعده ديال الاخوه كارغو غادي يدخل لهم هاد الانغريسو مينيمو فيتال بلا ما غادي يديروا حتى شي حاجه. كما قلنا الانغريسو مينيمو فيتال يعني شكون اللي غيتكلف به الضمان الاجتماعي. والناس اللي كيتخلصوا هذه المساعده هذه ديال الاخوه كارغو حتى هي يعني اللي كيعطيها هو الضمان الاجتماعي. على هادشي يعني اوتوماتيكامنتي جميع الداتوس وجميع يعني الانفورماسيون اللي غادي يحتاجوا ديال هاد الناس غادي يعطيوها لهم ديريكتامنتي. واضحين؟ المهم اخوتي نكملوا بوركي باقي كاينين اخبار جديده. هانتوما كتشوفوا الخبر اليوم يعني 21 دي مايو ديال 2020. يعني هذا الخبر جديد صراحه حصري، باقي ما كناش عارفين هاد النوتيسيا هذه. و en los próximos días está previsto que apruebe el gobierno en consejo de ministros el esperado ingreso mínimo vital. المهم هنايا كيأكدوا لنا بان غادي يصادقوا عليها في يعني السيمانه الجايه في اخر كونسيخو دي مينيستروس ولا اخر مجلس الوزراء ديال ماي، هو اللي غادي يصادقوا فيه على هاد المساعده هذه. وغادي تبدا ابتداء من شهر 6 كما عارفين. Antes de finales de este mes de mayo está previsto sea aprobada esta ayuda, y para estas familias ya sabemos que no tendrán que cursar ninguna solicitud para tener acceso a esta nueva ayuda económica. وهاد الناس يعني هاد الفاميلياس هاد الاسر اللي كيستافدوا من الاجوده ديال الاخوه كارغو ما غادي يديروا حتى شي حاجه، ما غادي يطلعوا حتى شي ورقه، ما غادي يدفعوا حتى شي سوليسيتود، حيت اوتوماتيكامنتي هانتوما كتشوفوا يعني كيقولوها وكياكدوها اوتوماتيكامنتي غادي تدخل لهم هاد المساعده هذه سين افير نادا، بلا ما يديروا حتى شي حاجه اوتوماتيكامنتي. Según el propio borrador al que ha tenido acceso diarios como El Mundo. Sabemos que المهم هادشي راكم عارفين يعني الموندو هي اللي عطاوها واحد يعني كانت عندها هاد البرادور ديال من عند وزير الضمان الاجتماعي خوسي لويس اسكريبا، وهو اللي كيأكد فيه هاد المسائل. المهم las familias o personas con hijo a cargo que ya cobren un subsidio de la seguridad social por esta circunstancia percibirán el mismo día 1 de junio, el nuevo ingreso mínimo vital sin necesidad de solicitarlo previamente. العائلات ولا الناس اللي كيتخلصوا هاد المساعده هذه ديال الاخوه كارغو اللي كتخلص يعني من سيغوريدا سوسيال من ضمان اجتماعي، غادي نهار 1 في شهر 6 غادي يدخل لهم هاد الانغريسو هذا بلا ما يدفعوا حتى شي حاجه. واضحين؟
Dicha situación se extenderá en un principio hasta el 31 de diciembre de este año. مهم هاد المساعدة هادي غادي تبقى ليهم حتى ل 31 ديسمبر، يعني 31 شهر 12 ديال هاد العام ديال 2020، وابتداء يعني من 2021 من يعني من شهر 1 2021 tendrán que solicitar la ayuda siguiendo las causas habituales، او يعني ابتداء من انيرو ديال 2021 ديك الساعة عاد خصهم يطلبوا هاد المساعدة هادي يعني بجميع الباوطاس، يدفعوا سوليسيتود ويدفعوا الوراق ولا جميع دوكومنتاسيون اللي كيطلبوا. ولكن دابا انايا كان يعني كنظن داروا بحال هكا باش حيت عارفين هاد الحاله، يعني الازمه اللي كاينه، الناس بزاف الناس جالسين من الخدمه وبزاف الناس يعني ما عندهم حتى شي مدخول، ويعني بغاو يعني يعطيو الاولويه لهاد الاسر اللي صراحه عندهم الوليدات صغارين. بزاف الناس يعني عندهم الولاد صغار وعايشين واحد العيشه اللي هي صعيبه بزاف، ويعني فضلوهم هما يعني بلا ما يديروا حتى شي سوليسيتود، بلا ما يديروا حتى شي طلب، بلا ما يدفعوا حتى شي اكسبيدينتي، يعني عطوهم هما الاولويه. ياك حيت عارفين بان الناس اللي كيتخلصوا بور اخوا كارغو يعني كيكون عندهم خص يكون عندهم مدخول محدود وما خصهمش يفوتوا واحد المدخول في العام. على هذا الشيء يعني عطاو الاولويه لهاد الناس، وابتداء ان شاء الله من 2021 ديك ساعه عاد غادي يبداو يطلبوا لهم سوليسيتود ويدفعوا حتى هما بور كونكورنسيا نورمال بحال كاع عباد الله. مهم por último y no menos importante sabemos que esta renta mínima vital se cobrará trimestralmente. مهم اخوتي الجديد هنايا في هاد عاوتاني خبر جديد، هاد المساعدة هادي ما غاديش تخلص شهريا، واضحين غتخلص كل 3 شهور كذا تريمستري، يعني غيجمعوا الفلوس ديال كل شهر وغادي يجمعوها لك ويعطوها لك يعني في 3 شهور. راكم عارفين الناس اللي كيتخلصوا اخوا كارغو، المساعدة ديال اخوا كارغو يعني كيخلصوهم كل 6 شهور، ما كيخلصوش حتى هما شهريا، كيجمعوا الفلوس وكيخلصوك كل 6 شهور، مرة في شهر 7 ومرة في شهر 1. وهادي دابا داروا ليها غير كذا 3 ميسيس، يعني كل 3 شهور غادي يبقاو يجمعوا الفلوس ويحطوهم y no de manera mensual y que no tendrá una fecha de caducidad mientras se siga cumpliendo los requisitos para poder beneficiarse de ella. ويعني ما غاديش تسالي مع حد، جميع الأسر يعني كيحترموا ولا يعني كومبلي لو ريكيسيتوس، يعني المتطلبات ديال هاد المساعدة هادي، يعني ما يكونوش فايتين واحد الدخل اللي هو محدود على حسب يعني أفراد الأسرة وعلى حسب واش عندكم فاميليا نوميروسا ولا عندكم فاميليا مونوبارينتال ولا بزاف الأمور. Su cobro se percibirá con efecto al mismo día de aprobación de la medida para los aspirantes y por supuesto habrá sanciones en los casos en los que la cuantía económica que se percibe no sea destinada a actividades o bienes no considerados básicos o de primera necesidad. مهم اخوتي هنايا كيأكدوا يعني هاد المساعدة هادي غادا باش الناس يشريو يعني الأولويات الأساسيات اللي كتحتاج كل دار. نأكدوا على السمية ديالها ingreso mínimo vital، يعني مدخول المينيمو يعني للحياة، الناس باش يعيشوا يعني واضحين، يعني هاد المدخول باش الناس تعيش، باش الناس تقدى، باش يعني احنا ندرجوا باش الناس تعيش، باش الناس تاكل، باش تقدى، باش تشري جميع المستلزمات ديالها، يا يعني دواء، يا ماكله، يا شراب. مهم راكم عارفين يعني الاولويات والاساسيات اللي خصهم يكونوا في كل دار، واضحين. مهم اخوتي، والناس اللي ما غاديش يعني يديروا هاد الفلوس لهاد الشيء هذا ويخليو يعني ما يشريوش هاد الشيء، يعني هاد الاساسيات هادي ولا هاد الاولويات، اكيد يعني غادي يعطيوهم واحد سانكسيون ولا واحد الغرامه. ما عارفين واش يحيدوا ليهم هاد المدخول ولا يعني يعطيوهم شي غرامه يخلصوها ماليه. مهم هادشي ما عارفينوش، ولكن يعني انا متاكده يعني جميع الناس اللي غادي يطلبوا هاد المساعده حيت باغينها باش يعيشوا، واضحين، يعني هذه حاجه واضحه. مهم هذا هو الخبر اخوتي اللي بغيت نبارطاجي معكم، صراحه خبر جديد وخبر حصري ما كناش عارفينه. دابا عرفنا جوج الحوايج ماس، يعني غادي تعطى كل 3 شهور، والناس اللي عندهم المساعده ديال الاخوه كارغو غادي تدوز ليهم ديريكتامنتي بلا ما يديروا حتى شي حاجه. صراحه هاد النوتيفيا مزيانه لجميع الاسر اللي كتستافد من هاد اخوه كارغو،
واضحين. وان شاء الله يعني ملي غادي يصادقوا عليها في مجلس الوزراء السيمانه الجايه، اكيد يعني غادي نعرفوا يعني الناس الاخرين ولا يعني الفئات اللي الناس اللي سولطيروس اللي ما عندهمش يعني حتى شي مدخول، ولا الناس اللي جالسين بوحديتهم ما مزوجينش وما عندهمش يعني ماشي ما عندهمش الاسر، ولا الناس يعني اللي عندهم شي مرض، ولا مهم ملي غادي يصادقوا على ان شاء الله نهار 3 غادي نعرفوا نهار الاربعاء السيمانه الجايه غادي نعرفوا جميع الامور وجميع يعني الريكيسيتوس اللي غادي يحتاجوا باش الناس تطلب فيها. المهم اخوتي هذا هو الجديد اللي بغيت نبارطاجي معكم، نتمنى تعمل الافاده كما العاده. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك وبارطاجيو باش كاع الناس تعرف. شكرا بزاف والى فيديو مقبل ان شاء الله.